انتهى الوقت. وصافي راه وصلت الرسالة. دابا عندك السؤال طرحتي فيه اللي ابغيتي، الله يخليك السيد الرئيس، الله يخليك، عندك السؤال طرحتي فيه ما تريد، عندك 3 دقائق باش نتفقو، 3 دقائق اللي ابغى يدير أسئلة يديرها، شغلو هذاك. دابا بدينا في الأسئلة الشفهية، السيد الرئيس، الله يخليك، بدينا في الأسئلة الشفهية، انتهى الوقت. الكلمة للحكومة، الحكومة كاين عندك شي رد على سياسة المدينة؟ يالله. المهم خليه. تفضل السيد الوزير، تفضل. تفضل زيد، إيوا دابا يسكت، غير اسكت. خليو الوزير يهضر، خليو الوزير يهضر. الله يخليك، 3 دقائق ديالك سالات السيد الرئيس. أش غندير له نقتلو؟ هذاك الشيء اللي عطى الله، أش غندير له؟ ويلي مسكين. الله يهديكم. الله يخليكم، شوف. الله يخليك، اصبر السي الراضي، الله يخليك، اصبر، اصبر واحد الدقيقة، شوف. إيوا أنت كتشوف شنو ندير. الله يخليك، طبقا لجدول الأعمال اللي عندي، عندي 3 دقائق ديال السؤال. صافي. الله يخليكم، إلا بغيتي راه كل شيء عنده الحق يهضر، كل شيء. راه فات التعقيب، اسمع، ودابا نعطيو التعقيب، يجاوبوا ونعطيو التعقيب. تجاوب الحكومة. تجاوب الحكومة ونعطيو التعقيب، شنو المشكل؟ تجاوب الحكومة ونعطيو التعقيب. يا خلينا نتبعوا القانون. يا بينا شنو؟ يا بشوية. ها هو كاين النيابة ديالو اللي غينوب عليه. كاين التضامن الحكومي، كاين التضامن الحكومي. ها السيد الوزير الصحة غادي يجاوب، إلا خليتيه يجاوب واحد 2 دقائق، وراه فتي 3 دقائق. الله يخليك، شوف، شوف. اسمعوا لي، الله يخليك، الله يخليك، اسمع لي، اسمع. أنت طرحتي السؤال واسمع لي، اش بيني وبين رئيس الحكومة؟ غيتصنت ليا. واسمع ليا، والله يخليك تصنت. الديمقراطية هي أولاً، شوف، خلي الجلسة تستمر، راه كاين مكان آخر. اهضر، تكلم، يلا زيد كل شيء. إلا سمحتي السيد، لا سمحتي السيد الرئيس. لا سمحتي السيد الرئيس. الله لا واش غنديروا؟ هذا ما بغى يسكت، هذا ما شنو؟ لا سمحتي السيد الرئيس. بخصوص البتة السيد الرئيس. أشوف أسيدي، اسمع لي الله يخليك. أنا شوف، أنا نقول لك، أنا هنا ماشي شغلي في البت، كنسير الجلسة فقط. فقط كنسير الجلسة. عنده 3 دقائق ديال السؤال، يطرح السؤال. البت. وها هذا شو ندير؟ يلا. اش انت كتشوف؟ ايوا بشويه. الله يخليكم، شوف، والله يخليكم، غير شويه النظام، راه كل واحد ياخذ حقه. لو كان خليتو الامور تمشي، راه كل واحد غادي ياخذ حقه في الكلام. وسيدي كل واحد ياخذ حقه في الكلام. اش هو، اش بين شي بت هنايا؟ الله يهديك. اسي الانصاري، 3 دقائق ديالك خديتيها، خليه يجاوب وعقب. كاين اسئله اخرى عندك؟ راه عندك 4 الاسئله، قول اللي بغيتي. سالات، انتهت هذيك الجلسة الأولى، سالات النقاش سالى. شوف، النقاش سالى، دخلنا في الأسئلة الشفهية. أنت كتشوف تمر يجلسوا هذو. الله يهديك وأنت شوف خليني نجاوبك الحكومة وكمل عقب. الله يرحم باك وعقب ديك الساعة. ويعقب صاحبي، يطرح السؤال يجاوب ويعقب. علاش ما بغيتيش تنظموا الشغل؟ ننظموا وغير ننظموا، راه كل واحد كيغوت في جهة. الله يرحم والديك جلس، الله يرحم باك. الله يرحم باك، الله يرحم باك، اجلس. اجلس اصاحبي، غاجلس، الله يهديك. الله يهديك. الاخوان الله يخليك جلس، جلس فؤاد. الله يرحم باك. خلي الحكومة تجاوب، الله يرحم والديك. واصبر يسالي السؤال. اسال الحكومة والله يهديك. احنا في السوق دابا. وراه عيب عباد الله، عيب والله الا عيب بالله. الناس كيتفرجوا فينا، راه بحال السوق ولا هنا، والله الا عيب، والله الا عيب عليكم. والله الا عيب عليكم بالله. راه المواطنين كيتفرجوا كيشوفوا، راه حشومه. الله يهديكم. ايوا غير تنظموا بعدا. ايوا غير جلس، وجلس السي الراضي واحد الدقيقة، خلي الجواب الوزير يجاوب. اشنو اللي لا؟ اش من شريط، اش من حنا في السوق الشريط، اش من شريط؟ ويلي الله يهديك. تفضل. ايوا اش غندير؟ الحكومة ما بغاتش تجاوب. لذلك الا سمحتوا الاخوان، انا عندي واحد الاقتراح. اسمع، عندي واحد الاقتراح. هذا القرار، اسمع، هذا القرار الاخرق. بركة صافي، وصل ال message، راه وصل. الاحاطة علما التي تقدم بها الفريق الفيدرالي في حق شخص. وصافي بركة، بركة صاحبي من مكونات الشعب المغربي. نؤكد على هذه الاحاطة ونقول باننا ندين كل مساس بحقوق الشعب المغربي. ما كاين مشكل. شوف، انا عندي واحد الاقتراح الا سمحتيو، انا نقول لكم. لذلك المساءلة الشهرية غادي يجي رئيس الحكومة وتبوردو كي بغيتيو. لا لا لا، لا. هذا شيء خطير. واش في نظركم الان هو خطير جدا؟ واش في نظركم حنا دابا غنحل المشكل؟ حنا دابا غنحل المشكل بهذا الشيء الى الوراء. راه الله يهديكم. ناضلنا من اجل الحرية والديمقراطية. تفضل تفضل، زيد زيد. يلا انا عارف بلاتي بس. يلا نخطط نظام. يلا حنا السيد الرئيس توازن ديال السلطات. يلا ساليتي. الشعب ما فين سالينا، راه خاص خليوه يهضر، خليو زميلكم يتكلم. الرئاسة الشعب المغربي خاص العالمي. صافي صافي بركة، صافي راه الرسالة وصلت. ما تكلمش السيد الرئيس، الرسالة وصلت صافي. لا الدور ديالكم فينا هو صافي. اش غندير لك انا؟ ما خلوناش نتكلموا. الناس ما باغيش يسمعوا الصوت، وهادو اللي كيتكلموا راه معروفين في الاحياء ديالهم. اش غندير ليه؟ نتيري فيه؟ صافي اش غندير ليه؟ راه الصوت قطعناه، اش غندير ليه؟ يلا السي العالمي. صافي بركة، صافي شكرا. وصافي بركة، صافي. لا حول ولا قوة. باش يسمع جوج اصوات. راه 3 دقائق سالات وصافي. الله يخليك. خلينا نكمل. حنا استمعنا له بإمعان ولم نشوش عليه. الله يخليك، الله يخليك. لم نشوش عليه. الله يخليك السي العالمي. ارجوك السي العالمي. السيد الرئيس. الله يخليك، والله يخليك. بهدوء بهدوء. وسالينا دابا، راه 3 دقائق، راه 4 دقائق دابا. ورقفوني سي 4 دقائق. الله يخليك. السيد الرئيس الفريق ارجوك السي العالمي، الوقت راه انتهى. في دقيقتين. اش من دقيقتين؟ انت ضربتي 5 وتقول دقيقتين. والله يهديك. اذا نستمر. الله يخليكم. ارجوك السي معطي بن قدور. انت كتشوف، انا نعطيك السؤال. السيد الرئيس. دابا السيد الرئيس. الله يخليك. وصافي راه 5 دقائق خديتي 5 دقائق. اش من دقيقة؟ غوت غوت غوت. راه ما كايناش الحكومة. سيد الرئيس. وايلي. إذن بما أن السيد رئيس فريق التجمع الوطني للأحرار طلب رفع الجلسة فنستجيب له، ترفع الجلسة. والله إلا سوق هذا بالله.